شيخ عبدو رزاق قرى مدركات أخير ودفتبنا تكبيرتا بريد دولال شيخ خين يفوتي أسر في الدون أكاني في قرتي أسر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فجزاه الله عنا خيرا ما جزى نبي عن أمتي ورسول عن قومي فصلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله آية قرآن والجي قرآن يجول الحمد لله والجي تكيسين مدى اللي يجول الحمد لله دون مقام مجيسا فري أمنتيدا فري إسلاما جولتين يببريد ورى قرآن أنفايم ورى قرآن خنمي ربي قرآن لا في سيف إيرافي دلا جدو غنما الرئيسان أركو داني يخول لني إذن نقر الكن والتجيخنا إيغا قالوا والتجيتنا نقر خجيلا قلبين تينيا نقولتي الحمد لله خنا قد أخوني ربي فارون عدد ديبو فارون إذا كوسن قبني عدد ديبو الحمد لله بيخا والتجين هدو جرا بيخا أما يرو كنا خنا هايلاندي تيشرتي نما خنن قلما في قلما في وني بلاش نما خنن دفتر دكاتو نما خنن هدو جرا قروا مو ملائكاني مرسلين والتجيسن رحمنين أقولني ربي برتين دبتم نتيمو هاتي كانوا اللي قروا مو الحمد لله وان خنا شوفا قمنا جتودا أسر راجزي خانو أرارا ما أسر خانا جتو الحمد لله بقرب بيجوا يا خنا نسيرينجي الحمد لله الحمد لله جولي أمري فاسي قرآن نقرسي تسن على أبان ساني نوجرني مي نوجرني بريسان دوبان جيراناني فري تاتي جولتو إسان دوبان جيراناني أومشتات هذا أباد دلوا تيف إسان توي نجار ميجارة تيف الحمد لله اتيافو فني أملي هذا أبان سن اتيافو فني مالي جنان أكيد ابن القيم الجوزي جاني تكيجي إن في القلب قسوة قلبي لما تنخيسا جبين تكون جراجي لا يذوبها جبين سوّني بيسنجرجي إلا ذكر الله ربي فارسو ملي قرآن صلاة خنا ملي دخا قلبي خيس جرسن دخا سوّني بيسنجرجي قلبي نما دجي أفرادك قلبي نما خيس جر دجي جمدوتك دجي قبضتونيس أسمو برجرتي بيخا توار رحبك على القرآن رحبك على دخا جبا سوّني جبسون جرويا مالبي قرآن قفا جبسا دخا قلبي خيس جرسن هدو دنمني قرآن بك قرآن لكن بك حديث لكن أكت جران قاسلون بيتا داران تكي لكاو مالفين داران تكي لكاو نبي كماو الروايين نما أكست كلا برانا على قلوبهم قلب نجوسا قرآن نجو ختم الله على قلوبهم قرآن نجوسا قلبي أدادي قلبي خم بالفمتي قلبي ساني جباتي وهي أشد من الحجارة خجو ربي جوسا خكنا تانتو كجرة تانتو مالف سوامان قرآن خنر أغبي حديث خنر أبي يجو إن هذا القرآن آية رفجو اللي شمرني كراتسا إن هذا القرآن قرآن خني يهدي للتي هي أقوى إسي سري تاتي لما كجيل شايا قراء الآية
خرا الرجالة خرا ربي وجين قد أمر الجنة نمجيس خرا سن نمجج إلشاج خرا الدنيا في آخرتي نما ملكيس ما الفرق القرآن نقول أكما قتيبولان هجوا فجأسوا فلو دكي قات قتيبولان هجوا دكي روا مگر سوفدو شني هجوا فجأ قات دكي قات أول كتيس قرآن نقولي قلبي مجادك كاسن قلبي سنين أجره أبيسو مسلسل في دراما مجارة أبو قلبي قباو قب قافتك نبين جبريل بايلما سيلف نبي لاف جبريل تو نبي محمد بايلما سيلف من غيتي دفجئ أكستي الراتوري نبي تقوى تجابات تدبين سن اتجابات جبريل بايلما سيلفي الراتوروسا اتجابات على جبريل سن رافع إن دفجئ سن رافع يده دبين سن اتجابات بود والأركان مالف بايلما سنانقوتين جنانو إنا لا ندخل بيتا فيه كلب ولا صور نتبر منصر في سوران جرتون سينو يا محمد تناتوتو ندي بيسي تنادفين فدوان إباهي ساري أكل الدوتوغل خاكد دلالي إيوغنا في ملايكة رحمتها مال موراتك أولا دراما في قرآن ولي أرارسو فيتا ولي أرارسمي أرارسيتو فيلما في حديثة ولي أرارسو فيتا أكبر ولي أرارسيت نبي محمد سي جبريل يا محمد ولنا ترسي سي إنا لا ندخل بيتا فيه كلب ولا صور خنافين افدو وجهيا مليسي في متي محمد في متي محمد خبا جمانا ماتي جبريل وجه مقوبة أسيد يمني غولو عند سدرة المنتهى وجلقني سيبتي محمد وأمنا خلص خيس جرويا سريع كسيد دوتي دللو سليفي ملايكة رحمة ديمو مالو البنا ولا السلا قرآن في دراما عالم الاستواجية أكيجان شيبوتين عالمني أماخ الاستواجة جان والخيس ما تقلو والله تلفزيون بيارما يولالتي أمما ولا تبتا هو والليستون تني الرابوتي شيخ القرآن قرأوت السينا يجول نتا أمما محاضرة قولي شيني تقوى أبوها شيخ أنا بودا ما تتيانا شو بيسات تيانا مجانتك كان ما فرد بيتا مجانتك كان لفع الخوغ وننفلتو اللين والخيس لابو نتاتي يجتشو دبرت اللين قيادك مركز الحمزة نقلي قياغان أجدوا ونقول نتاتي يجتشو دبرت أيو برسيسي أتي برسيسي تريموت أركان عبد سنة لا نجيسا هذا منا ورا مسلسلة ونيلا نسلم بان ورا مسلسلة ونيلا تركي يا تركيتي يا ورا تركي دا ورا مسلسلة ونيلا ما جاني مكسيكو دالان مجابلجا ونين قدمتي دراسان قدمت انتلي قدمتي الرهدو واشلي جارسا بجارتي الدري خاجان جارسا جارتي وني الدغوري يرو امتي واشلي جان شنا قيسا مجابلجا جان مجابلجا تركي سن مكسيكو سن خجارتين اكنما تيسي جلتيس ويا بوتو سراتن على مكان خاسن انت لو فيلم نسن ايغلي مكان خاسنيا مكان خاسن روزا كيسي خايت انجرا سكر كيسي خايت انجرا وقو فيلم نسن ايغلي مكان خاسنيا هايا وقو مدبلجين من مسقرانا دغيفت مجانتك كان خلالو جرابيخ مجانتك مركز ارغتي سينمو فيلم لالت لا تنهى غيرك وتعمل مثله عار عليك إن فعلته عزيم واني في رانا مدوركتي إفي تدبرتي عند الجنية كأني دايا إفي رانا مدوركتي تلقوا مال مجا فيلم اللالين مجا مسلسل اللالين لخوتين لال أتي لخوتين لال وقوم مجان خير سنة ندام سيد مجان نبي خبر أمان جيرتي كذي ذكرنا مرة جيرتي شنو ما بيخبر مجان خلوا من قبل ملء
سلطان ما قبل ولا أقول ألسينه ويش هم قوتي أيون نمنجو بابا في أمان ومار كسر صوصني وألان لما رجع يسدران تكرر وان ترني بيهم بيهم جاهون مهو سيتو بوبوتون ليس مجا سيتو مجا أكنا مجا والخيسة بيفرنجي تك خجير أك إسلام ما خجير خرلم تجولنا كانوا رانغوتن أمانة خيسين جولة قفوت انتهينا حال أمانة خيسين جولة نترانا إنهم بسنا خايو سانيرا مودينة تهاب جولة تنحى غيرك لا تنحى غيرك وتعمل مثله عار عليك إن فعلته عظيم ترجو النجاة ولم تعمل ترجو النجاة نجابه فيتايا قرومو ولم تسلك مسالكها خرا نجانا مباسوسين إنسانيت إن السفينة لا تجري على اليبس سفينان تجيغو قويدو رنديم تويا أتي سفينة لا تجيغو قويدو روفو فيت مجاقي أكنا جاسي بو فيتا إسكولا غندا سني كيستا مدرسة بكا خوم شنقا بلنسل أجي كيستا مجاق أبو بكر كتو فيتا غرومو إسا كيستا غندا دوباسا مقا غندو مدرسة سن كيستا قرشي خوم شنين قرشي خوم جانا أجي كيستا وقو مركز همزات يمو قرشي دي بلا مجي تخليتي أجي إرقيت جلال نفتو قيادو مجاق يقول أبو بكر كتو فيت علي أمو فيت خرا علي توما إنسان أبو بكر وأبو فيتا خرا أبو بكر تنام ورسال إنسان بكيتي معلقة تقول جرت بكيتي غير تقول جرت إيسا مكان لا لكم علامي بكيكم شو شغال بلاليف بكيكم جاغا بلاليف ناجبيسي حجرا بروفيسور حجرا بكي يعني إنسان نبيتاتو سامي غشفتا بك قرآن أمو يرو إني جدب نتي برتوتا نكنا سمنا جنتي برتوني هقو خطا خدان خفن كتابة قبتني ندفن كتابة هقو خطا خدان خفني كتابة قبتني شيخ رياض نكنا سيسي هقو خطا خدان خفتي قبتين سنفتي رياض كراسا انكرا سيسي ورجيران ما جتات وقوت ردبي ثم دبر يدا أيانا فتاتون قرآن أيانا فتا قرآن احتياطا قراني احتياطا هنگا تبرو نفتو هنگا قدو نفتو احتياطا قراني قرآن نمني قري نقادين اسم كسي جرات جوني من غنم سبي وكا دلدلان دكا سبي دام وكا واني دكا قرآن يوم قراسيتي هقو قلي هولو إشائي بودا منك قلي قلب قامني مدوري قلبي إنسان دلدبجي هقوس قرآن قرأ وسو صفاتك وقرأي موغي رفا لا القرآن أفيرو إني خننان ما قرآن قنا يرو قنما ما خننيف يرو سبي بريسا قلبي بريد دوسن ما يرو سبي خننيف قوي ديم خني هدودوبا ديم خني إني أيانا فتا عنقا وأركتنيتي ما تجري سمالي إني برهنقا بابر فماذا بعد الحق اتقوتي بي شريعة بودا ونيافي در نامي أكمت دوبا وان در خن ترقوتني وان أولانا خن ودو دوبا خن تنيف شريعة لقب دادين تنو مغري جولي أوسو شريعة كرين يونيفرسيتي ريتي أجوان أنجري متربي كلتي أنجري حدامي متربي كلتي نقافدو يونيفرسيتي يجون غند خيري سيتي شرياني لقبدا حفظيني لقبدا تيم يونيفرسيتي دا خوتويا توكو ها يونيفرسيتي لكي أسو شريان كرين لكي فلانقل رجلا لا الأسوما ديغري تكفى أسوما فرد ديما ديغري تكفى لا مركز حمزة شيخ مسجد جرورا علمي كرو أسوما ديغري تكفى فرد ديغري لما دا إسا فرد
Yuunivarsiitii fudhatan. Gaafa yuunivarsiitii dhuftu digirii meeqa qabda? Meeqa naayimee? Lama jechuudha. Hogguusan addunyaas ni beekta, akhiraas ni beekta. Hawaasa keetiif rahmata qabda. Akkasuma akkasumatti hawaasa kana bakka lama dhooytee irraa nyaattu. Sallallahu alaa Muhammad asabata farii garuma kuteen agarree liqaban barii yaadii bargaaf tokko. Liqaban bar qincee uummataa nyaatee boqqolloo uummataa dhuftee nyaatee biyyarraa baafate. Liqaban bar qincee hiri jaaliin ni gurgurate. Qorqorroo uummataa hiyyeessaa qorqorroo takka takka kan niif jaaliin hiyyeessa dadhabaa qorqorroo uummataa ni gurgurate. Mismaalallee gurgurate liqaban bar. Maaliif quraana irraan deemne haa liqaban bar. Khalwaa irraan baane. Bakka khalwaa bakka quraana irraan eessaa dhufe? Eessaa dhufe gaa? Bakka kumshan itti qananisan achirraa maxaarrisaa achirraa hayaata eegalee jechuudha. Bakka kumshanii gizee geesse ijaa ayyooti yaatiin kafalaa jeetuma mudhii hidhate. Waan ayyooti yenarra baase saniin kafalaa jeetuma dalage malee islaama quban qabuu jechuudha. Nu gala. Eega beektii ani caayaan dimeessu jira sheekotii gurguddoon na duuba jira garuu immoo hangana naa fahamtan immoo dase na jaa tanaafuu ilmi gurguddoon beekumsi gurguddaanis ganaa himamaa obboleeyyan waan almajjee kana naa fahamtanii tanaafuu dhiifama naa godhaa na hoffalchaa waan isin dura dhaabbadhee beesha sheekotii teenya na hoffalchaa walgahii birootiin qabaa jazaakumullaahu khayran. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.